ولا إحنا بنشوف حاجة جديدة تماماً، حاجة لسه ملهاش اسم؟ هذا هو السؤال الأهم فعلا. يعني استخدام السرد القصصي هنا مش للترفيه، لا، هو أشبه بتجربة فكرية. النص بيأخذنا من خلال عيون مهندس عادي اسمه سليم عشان يحطنا وجها لوجه مع مفاهيم معقدة جدا، مفاهيم زي السلطة والسيادة في القرن ال21. القصة بتحول الأفكار المجردة عن البيانات والخوارزميات لساحة صراع ملموسة، وده اللي بيخليها أداة تحليل قوية. يعني هي مش بتقول لنا نفكر إزاي، هي بتورينا عالم ممكن نكون عايشين فيه فعلا من غير ما ندرك أبعاده الكاملة. طيب خلينا نبدأ من مدخل العالم ده إذن. القصة بتقدم لنا سليم، مهندس مغربي شغال في شركة تكنولوجيا أمريكية كبيرة. فجأة بيتم استدعائه لمكان سري، مكان اسمه لوحده يثير القشعريرة: غرفة العقول الحديدية. الاسم نفسه العقول الحديدية يعني حساه مشحون بالمعاني، مش مجرد اسم الغرفة سيرفرات. الاسم مقصود تماما. العقول الحديدية مش بس بتشير للأجهزة والسيليكون، للعتاد المادي، لا، هي بتلمح لشيء أعمق: العقلية الجديدة اللي بتدير العالم ده. عقلية باردة، حسابية ومنطقية لأبعد حد، بتتجاوز الاعتبارات البشرية التقليدية. عقلية مش بتسأل هل يجب، بس بتسأل هل يمكن. بالضبط. القصة بتقولنا من البداية إننا داخلين فضاء فكري مختلف، مش مجرد مكان مادي. وفي الفضاء ده سليم بيشوف حاجة بتقلب مفهومه للواقع. بيتعرض قدامه خريطة، بس مش خريطة العالم اللي نعرفها، لأ، خريطة مختلفة تماماً، خريطة من نقاط مضيئة عملاقة. كل نقطة بتمثل تكتل بيانات. بنشوف أمازون، جوجل، ميتا، مايكروسوفت، XAI وإنفيديا. وفي الناحية التانية كتلة تانية بتمثل المنظومة الصينية: بايدو، تنسنت وعلي بابا. والرسالة اللي بياخدها من مديره مباشرة وقاطعة: هذه ليست مجرد شركات يا سليم، هذه هي القوى العظمى اليوم. من يملك هذه النقاط يملك المستقبل. هنا اللحظة اللي بيتم فيها استبدال الجغرافيا السياسية بالجغرافيا الرقمية. النص بيطرح مفهوم محوري جدا، ممكن نسميه السيادة البيانية. السيادة البيانية. نعم، الفكرة إن السيادة خلاص ما بقتش مرتبطة بالأرض والحدود المادية، لا، أصبحت مرتبطة بالسيطرة على البيانات والبنية التحتية الرقمية. الشركات دي بتتصرف كأنها دول، عندها مناطق نفوذ اللي هي قواعد بياناتها، عندها مواطنين اللي هم مستخدموها، وعندها جيوش مهندسوها، وسياسات خارجية اللي هي شراكتها واستحواذاتها. طيب لحظة، مفهوم السيادة البيانية ده قوي جدا، بس خلينا نقف عنده شوية. لو أخدنا الفكرة دي بجدية، ده معناه إيه لمفاهيمنا القديمة عن العلاقات الدولية أو القانون الدولي؟ يعني هل ده معناه إن شركة زي جوجل دلوقتي عندها قواسم مشتركة مع دولة زي فرنسا أكتر من شركة صيالات عادية؟ كأن القاموس السياسي بتاعنا كله ما بقاش كافي لوصف الواقع ده. بالظبط، هذا هو جوهر المشكلة اللي بيطرحها النص. مصطلحات زي دولة أو شركة أو حدود أصبحت ضبابية. يعني لما ميزانيات البحث والتطوير لبعض الشركات دي تتجاوز ميزانيات دول كاملة، ولما قراراتها تأثر على حياة مليارات البشر بشكل مباشر، فهي ما بقتش مجرد كيانات تجارية. لا، دي قوة جيوسياسية جديدة. تماماً. والأخطر إنها بتشتغل بقواعدها الخاصة، وغالباً بتكون خارج إطار المساءلة الديمقراطية اللي بتخضع ليها الدول. الخريطة اللي شافها سليم مش مجرد تمثيل للواقع، دي إعلان عن نظام عالمي جديد. وإذا كانت الشركات دي هي القوة العظمى الجديدة على الخريطة دي، فالقصة ما بتوقفش هنا، لأ، بتتعمق في طموحات كل واحدة منها، كأنها بتوصف استراتيجياتها في لعبة العروش الرقمية دي. وهو وصف دقيق جدا، لأن كل لاعب عنده طموح مختلف للهيمنة وأسلوب لعب فريد. يعني مش كلهم بيتنافسوا على نفس الحاجة بالظبط، لا، كل واحد بيحاول يسيطر على قطعة أساسية من العالم الجديد ده. طيب خلينا ناخد ميتا كمثال. النص بيوصف استراتيجيتها بأنها السعي للسيطرة على الذكاء الاصطناعي مفتوح المصدر. للوهلة الأولى ده يبان غريب، إزاي تهيمن على حاجة بإنك تديها للكل ببلاش؟ مم. هنا عبقرية الاستراتيجية وخطورتها. هي مش لعبة بيع منتج، هي لعبة فرض معيار عالمي.
لما تخلي نموذجك هو الأفضل والأسهل في الوصول ومفتوح المصدر، أنت بتشجع العالم كله، من المطورين الأفراد للشركات الناشئة للجامعات، إنهم يبنوا فوق بنتك التحتية. أنت مش بتبيع لهم عربية، أنت بتخليهم كلهم يبنوا عربياتهم عشان تناسب الطرق اللي أنت صممتها. فهمت. ومع الوقت نموذجك بيبقى هو اللغة المشتركة، هو الأساس اللي ما ينفعش تستغنى عنه. دي هيمنة ناعمة، بس ممكن تكون الأقوى على الإطلاق. تحليل مثير جدا. ولو انتقلنا لجوجل، طموحها مختلف، يمكن فلسفي أكتر. القصة بتوصف رغبتها في بناء ذكاء شامل ومندمج في نسيج الحياة اليومية. ده مش مجرد استراتيجية منتج، ده هدف وجودي تقريباً. تماماً. قوة جوجل جاية من التغلغل والاختفاء. الهدف إن ذكائها الاصطناعي يبقى زي الهواء أو الكهرباء، ضروري موجود في كل مكان، وإحنا أصلاً مش بنفكر في وجوده. من البحث الصوتي لخرائط جوجل اللي بتقترح عليك طريق بديل قبل ما تدرك إن في زحمة. السيطرة المطلقة هي السيطرة اللي مش بنحس بيها. أما أمازون ومايكروسوفت فدول مسيطرين على البنية التحتية. أمازون هي صاحب العقار الرقمي، ومايكروسوفت هي حارس البوابة لعالم الأعمال. بس القصة بتميز لاعب واحد بشكل خاص وبتوصفه بأنه حكايته مختلفة. اللاعب ده هو إيلون ماسك وشركته XAI. النص بيصوره كأنه مش بيلعب نفس اللعبة أصلاً. صحيح، وده تمييز مهم. القصة مش بتطرح طموحه على إنه مجرد السيطرة على سوق أو قطاع، لا، بل بناء حضارة رقمية بديلة. الفكرة اللي بيلمح ليها النص هي إنه من خلال دمج 3 طبقات أساسية: الفضاء عن طريق ستارلينك، والاتصالات عن طريق الإنترنت العالمي، والعقل عن طريق الذكاء الاصطناعي، هو بيبني نظام متكامل بيشتغل بشكل مستقل ويمكن فوق سيادة الدول. هنا تشبيه الحرب الباردة بيبدأ يهتز فعلاً. بالظبط. الموضوع ما بقاش مجرد صراع بين كتلتين متنافستين جوه نفس النظام العالمي. اللي بيوصفه النص هنا هو ظهور نوع جديد تماما من الكيانات، كيان عابر للحدود والكواكب. إذن ساحة المعركة رقمية، واللاعبين هم الشركات. بس إيه هي الأسلحة في الحرب دي؟ القصة بترجعنا لسليم وبتكشف عن مهمته المخيفة. ما طلبش منه مجرد كتابة كود، لا، قالوا له إن مهمته هي كتابة أجزاء من الذاكرة الجديدة لهذه النماذج. عبارة كتابة الذاكرة دي قوية جدا ومحملة بالدلالات. الذاكرة مش مجرد تخزين معلومات، الذاكرة هي اللي بتشكل الهوية والإدراك والتحيزات. فلما تكتب ذاكرة لنموذج ذكاء اصطناعي، انت مش بس بتغذيه بالبيانات، أنت بتشكل طريقة تفكيره. تماماً بتشكل إزاي هيربط بين المفاهيم وإيه اللي هيعتبره مهم أو مش مهم. أنت بتبني أساس وعيه الرقمي. واللي بيخلي الموضوع مرعب هو الأثر المباشر. المدير بيقول لسليم ببرود: كل كلمة ستكتبها قد تغير قرارات ملايين البشر. هنا بننتقل بوضوح من مجال الهندسة التقنية لمجال الهندسة الاجتماعية على نطاق كوكبي. والقصة ما بتقفش عند كده، بتوصف مظاهر تانية للحرب دي: دول بتتجسس عشان تسرق أحدث الرقائق الإلكترونية، مراكز بيانات بتستهلك طاقة بحجم مدن صغيرة. ومليارات البشر بيستخدموا تطبيقاتهم كل اليوم، مش عارفين إن كل نقرة وكل تفضيل هي طلقة في الحرب الخفية دي. وده بينقلنا للنقطة الأهم، دورنا إحنا في المعادلة دي. القصة بتخلينا ندرك إننا مش مجرد مستخدمين أو عملاء. لا، في الحرب الجديدة دي إحنا مش المتفرجين، إحنا الأرض اللي بتدور عليها المعركة. بياناتنا هي النفط اللي بيغذي المحركات دي، انتباهنا هو العملة، وقراراتنا الشرائية والسياسية والاجتماعية هي الغنائم اللي كل طرف بيحاول يكسبها. إحنا المادة الخام والمنتج النهائي في نفس الوقت. للأسف نعم. والشعور ده بإننا جزء من حاجة أكبر وأخطر بيقودنا لذروة القصة. مشهد بياخد فيه المدير سليم عشان يوريه حاجة وصلوا ليها، لحظة التفوق. بيعرض له هسم بياني في منحنر بيطلع بشكل شبه عمودي وبيقول: هذا هو مستوى ذكاء النموذج الجديد، لقد تجاوز قدرة التنبؤ البشري. دي اللحظة الافتراضية اللي طول عمر منظري الذكاء الاصطناعي بيحذروا منها أو بيحلموا بيها. اللحظة اللي الآلة بتبطل تكون أداة نقدر نفهمها بالكامل وتتحول لشيء تاني، شيء عنده قدرات استنتاجية بتتجاوز صانعيها. والقدرات اللي بيوصفها المدير تبدو كأنها من عالم تاني،
التنبؤ بانهيار اقتصادات دول قبل شهور من حدوثه، توقع نتائج الانتخابات بدقة مخيفة، تحليل حركة الأسواق، وحتى قياس اللي بيسميه مزاج الشعوب. ده كأنه امتلاك كرة بلورية سحرية، مش مجرد تحليل بيانات. وهنا سليم اللي بيمثل صوت العقل الإنساني في القصة بيطرح السؤال المنطقي الوحيد: ولكن هل هذا آمن؟ ألا يمكن أن تستخدمه دولة ضد أخرى أو شركة ضد شعب بأكمله؟ ده السؤال الأخلاقي الأساسي. وإجابة جموديري كانت لحظة كاشفة بتلخص فلسفة العالم الجديد ده كله. ما قالش أو لأ، النص بيوصفه بأنه ابتسم ابتسامة باهتة وقال: هذا السؤال لم يعد مهماً يا سليم. القوة الآن لم تعد في من يسأل، بل في من يملك القدرة. يا الله، الجملة دي أعتقد بتلخص كل حاجة. ده إعلان صريح عن موت السؤال الأخلاقي. النقاش ما بقاش عن إيه الصح، لأ، بقى محصور في إيه الممكن تقنياً. القدرة أصبحت هي المبرر الأخلاقي الوحيد. اللي بيملك التكنولوجيا دي هو اللي بيحط القواعد، واللي مش بيملكها ما عندوش حتى حق إنه يطرح السؤال. وهنا بنشوف إن الحرب الباردة يمكن مش أدق تشبيه. ليه؟ لأن الحرب الباردة على الأقل ظاهرياً كانت صراع أيديولوجيات، صراع حوالين رؤى مختلفة لمستقبل البشرية. أما اللي بيوصفه النص هنا ده فراغ أيديولوجي بتملأه القوة التقنية المحضة. في النهاية، سليم بيخرج من الغرفة وهو مدرك الحقيقة الجديدة دي، مدرك إن الذكاء الاصطناعي مش مجرد أداة، لأ، ده فعلاً ساحة الحرب الجديدة. وبيبص للعالم حواليه، للناس في الشارع، وبيفهم إن الثورة بدأت فعلاً، وإن السؤال الوحيد اللي فاضله ولكل واحد هو: هل سنكون جزءاً من صنعها أم مجرد متفرجين على نتائجها؟ وأجمل حاجة في القصة، ويمكن أكثر حاجة بتقلق فيها، هي جملتها الأخيرة: لكن الحقيقة أنها لا تنتهي، لأنها تحدث الآن، وتحدث لكل واحد منا. بالجملة دي النص بيكسر الجدار بين الخيال والواقع، بيقول لنا إن سليم مش مجرد شخصية، وغرفة العقول الحديدية مش مكان خيالي. لأ، هي استعارة للمختبرات ومراكز الأبحاث اللي بتشكل مستقبلنا دلوقتي. بالظبط، القصة بتتحول لمراية. إذن نرجع لسؤالنا الأول: هل الحرب الباردة هي التشبيه الصح؟ بعد التحليل ده بحس إن المصطلح غير كافي. الحرب الباردة كانت بين كتلتين رئيسيتين بأيديولوجيات واضحة. اللي بيوصفه النص فوضوي أكتر، أشبه بعالم متعدد الأقطاب من إقطاعيات رقمية، وإحنا مليارات البشر عايشين كمواطنين في أراضي الأسياد الجدد دول. اتفق تماماً. التشبيه ممكن يكون قاصر، وده بيقودنا للفكرة الأخيرة اللي النص بيسيبنا نفكر فيها. القصة بتحط الخيار الأخلاقي في إيد المهندس سليم واللي زيه جوه الغرفة. لكن إذا كنا كلنا مواطنين في العالم الرقمي الجديد ده، وإذا كانت بياناتنا وحياتنا هي اللي بتغذي النظام ده كله، فالسؤال الأكبر اللي لسه متجاوبش عليه هو: إزاي أصوات المليارات اللي بره الغرفة ممكن تتسمع جواها؟ إزاي اللي بيتأثروا بالتكنولوجيا دي يقدروا يشاركوا في القرارات المتعلقة بمستقبلها قبل ما يفوت الأوان؟ ده هو التحدي الحقيقي اللي بنواجهه دلوقتي.